باي كونكت اي كيو اف اف. Niti by Connect and QFF. نيتي باي كونكت اند كيو اف اف لونتربرونور دو موا. اليوم باعث المشروع اللي بحثنا فيصل النفزي. فيصل ما جاش وحده بيان سور، معاه المرافق نتاعو، الكوتش نتاعو، المونتور نتاعو ماهر بن حاس مفتاح. مرحبا بكم الزوز. مرحبا فيصل. بيك سي فارس. صافا شنو برشا تراك؟ اول مره اول مره لا عاد لازمك تسنس روحك، لازمك تسنس روحك. سي ماهر مرحبا. وبك عاشك مرحبا. تري بيان. دونك نحكيو على وحده تقطير الزيوت الروحيه والعطريه، مشروع مهم برشا في بنزرت. لكن قبل كل شيء فيصل الناس اللي قال في سجنان، وي حاجه خرق العاده سجنان، حتى البحر زاد البحر تفسيرات سيدي مشرق وهذيا بلادنا. ما شرهناش عاد شنو نقصوا على ليميسيون نمشيو ولا نعملوا تو؟ فوالا نكملوا نمشي. احنا ما عندنا شيء، عندنا كل لي ريسورس ناتوريل، الموارد الطبيعيه على كل في بلادنا. لكن قبل كل شيء فيصل الناس اللي قاعده تسمع فيك تجي شنو الفورماسيون تاعك، شنو عملت وعلاش هالاختيار هذايا للمشروع نتاعك هذا بالذات؟ باهي سي فارس، اول حاجه يعطيكم الصحه، نشكركم على دعوتي في البرنامج نتاعكم. مرحبا. وبيك وبرنامج ثنيتي هو اللي اختارك انت باش تكون موجود وتحكي على المشروع نتاعك. خاصه برنامج ثنيتي. تري بيان. انا دبلومي تكنيسيان سوبيريور اون شيمي اندستريال فاكولتي دي سيونس بيزيرت لو 2009. بحكم أنا نسكن معناها في موقع معناها استراتيجي، نقولوا نحن في غابات سجنان، معناها المنطقة فلاحية. اخترت البروجي نتاعي كوني مغروم أنا من الصغر معناها بالحكايات هذه، نحب بالتقطير بالتقطير بالفلاحة معناها حاجات كيما هكا. من 2009 ل 2016 خدمت في بلايص اخرين؟ والله بعد ما كملت بقيت بيريود ما خدمتش، من بعد مشيت نقولوا احنا خدمت، عملت شاركت في السياب معنا باللي فورماسيون نتاعهم، على اساس قدمت البي اف بي ام وقتها ما سهلش ربي معنا في البروجي. من بعد مشيت خدمت اون بريفي معنا سوسيتي بريمو باك في ماتر، عملت نعملوا في الريزين ديكوراتيف معنا امبالاج. لا انا حبيت نفهم انه الخدمه نتاعك الاكسبيريونس نتاعك كانت عندها علاقه بالمشروع والا من بعد فكره المشروع جات؟ هذا هو سؤالي. ممكن انا حكيت لك على الاكسبيريونس نتاعي معناها ابري معناها الدبلوم. المشروع هذايا كيفاش كان معناها؟ كنت تتفرج في حاجات، شفت مشاريع اخرين معناها باش مشيت، وكيفاش سمعت برنامج ثنيتي وقتها رحت عليهم فكره المشروع؟ بالنسبه للبرنامج ثنيتي جاو هما معناها جاو في قافله سجنان. شفت معناها البرنامج عجبني الباركور نتاعهم، عملت الانسكريبسيون. وانت ما تعرفش، ما عندك حتى فكره على كيفاش نبعثوا مشروع، ولا كنت عندك هكا شويه دي كونيسونس؟ ما تنقصني حكايه لونكادرمون معناها هذه، كيفاش باش ندخل في الباركور وكيفاش تكتب المشروع نتاعك وتخرجوا في بزنس موديل بالضبط. عندي المشروع كفكره معناها كايديا، فكره كهب واضح. وما عنديش معناها كيفاش نقولوا نحن البلان باش نجم نوصل معناها نكمل الايدي نتاعي، فهمت؟ دخلت معاهم، عجبني الباركور، عملوا لي دي فورماسيون وتعرفت معناها عندي برسك عام مع سي ماهر ملي دخلت في السيا في معناها في باركور ثنيتي، وعاونوني بالكدا معناها في اللونكادرمون. باش نرجع لك، باش نرجع على الكونكريتيزاسيون دو بروجي. تهمني الفكره، ما حكيتلناش كيفاش سائل كبير على الفكره، كيفاش جاتك المشروع؟ هذا هو السؤال، هذاك علاش حبيت نمشي. كيفاش جاتك الفكره هذه معناها؟ علاش بالذات الفكره؟ هو اختصاصي شيمي اندستريال بطبيعتي، معناها الفكره هي داخله في السبيسياليتي نتاعي، فهمت كيفاش؟ وفما كان زاد بوزوان معناها منطقه فلاحيه في سجنان. على منطقه سجنان، منطقه غابيه معناها انا نسكن وسط. فما ريسك معناها باش تبعث المشروع هذايا، والا ما كانش فما ريسك؟ بالعكس اوبورتونيتي باش نعمل البروجي نتاعي، فهمت؟ انا عجبتني على الاخر، جيت سامحني، عجبتني على الاخر كيفاش قال في سجان موقع استراتيجي. هو موقع استراتيجي اكزاكتومون، ليه يوريك تجي الفكره الباهيه، العبد الباهي في الانستون تي في الموقع، تولي البلاصه هذيك اللي ما فيهاش بوكو، ما فيهاش برشا شركات، يولي فيها بوتنسيال، موقع استراتيجي، يولي بوتنسيال كبير. نمشي معاك سي ماهر معناها ونحكيو سورتو على الكا بارابور اليوم الفيصل وكل كما قال لك، هو معناها كانت مجرد فكره،
وكل كيفاش جينيرالمون في برنامج ثنيتي وخاصة انتم اليوم في كونكت وكل شيء كيفاش نجموا تعاونوا معناها باعثي المشاريع براتيكمون على انهم يبوبوا افكارهم ويولي مشروع قايم الذات؟ انا حبيت نرجع حاجه لسي فيصل اللي هي باهيه برشا اللي ما قالهاش وبتاتر حبيت نقولها، اللي هو كان من الشبان اللي ما حطوش في مخهم فكره الخدمه في الحاكم. لا فونكسيون بوبليك ما كانتش من لي زوبجيكتيف ومن لي فيزيون اللي خمم فيهم من الاول. هو خدم في الفلاحه، خدم في حب يكون روحه، حب يكون روحه، قال انا نكون روحي بروحي، هات نبدا في البريفي نفهم شويه كيفاش يصير التعاملات مع البريفي، ومن بعد كيفاش نحل مشروعي في منطقه كما قالوا في سجنان في السيلكسيون دو لويل دوليف اللي هو un secteur porteur déjà pour la zone et pour la Tunisie en général. Absolument. Très bien. Donc, qui chef le قافله, donc il a bénéficié du parcours pour l'idéation. Donc on a élaboré شفنا معه la vision stratégique. Donc كيفاش يبني المشروع نتاعو، كيفاش يبرر الفكره نتاعو، وشنو هما لي زيتاب، كيفاش لي زيتاب الكل هذوما اللي باش نتعرفوا عليهم، باش نتعرفوا على لي زيتاب في الفورماسيون نتاع برنامج اثنيتي. لكن نبقاو مع فصل شهري وراجعين. البنكة برنامج الربح على شمس FM. شارك واربح كل يوم من اثنين للجمعة دفاتر ادخار توصل 500 دينار يوميا. سهل برشا، ابعث بكيما بنكة على 85 822. بكيما بنك على 85 822. سعر الاس ام اس 250 مليم اكاهو. البنك على شمس FM من 7 ل 8 نتاع الليل مع سهيل. سهل برشا، ابعث، شارك، جاوب واربح الفلوس. البنكة على شمس FM بمساهمة الشركة التونسية للبنك. STB Bank, jamais une banque n'a autant fait pour son pays. محلاها فرحة العمر، ومع مبلاتكس الفرحة فرحتين. جديد في مبلاتكس الباك دو مارياج بين بيت النوم والليفينغ والصالون، عندك ما تختار. مع مبلاتكس تنجم تعمر دارك على كيفك، تختار اللي تحب عليه في كل قاعة عرض مبلاتكس في كامل الجمهورية. مبلاتكس حكاية عمر. Le Rotary Club Tunis Hope organise un dîner gala exceptionnel au profit du centre Amal de sevrage des jeunes addicts à la drogue. Le samedi 7 avril à l'hôtel Regency Gamart. Défilé du grand couturier libanais Jean Ferres. Défilé de la créatrice milanaise Maria Gracia Severi. La violoniste Yasmine Hazaïez. Le prince du tarab Sabr Erbeaï. By Boudinar Wedding Planner. Pour la soirée du 7 avril à l'hôtel Regency, infoline 58 325 325 avec la participation de شمس FM. شمس FM وين انتي وين احنا. كلام في البزنس. رجعنا معكم في كلام في البزنس ومع ضيوفنا وباعث المشروع بحذنا فيصل النفزي والمرافق نتاعو ماهر بن حاج مفتاح. ديجا بدينا نكملوا معاك ماهر، حكيت لنا على الفورماسيون اللي هي ديجا تتكون اول حاجه من الكرياسيون دونتربريز اللي هي تنجم تكون انتروداكسيون لاي باعث مشروع ما عندوش فكره كبيره على بعث المشروع، تفسروا له اكثر شنو الابجديات لي زي سي نتاع بعث المشروع، ومن بعد يظهر لي نتعداو للمرحله الثانيه مرحله الكوتشينغ والمونتورينغ اللي اليوم نحكيو على العلاقه هذه مهمه برشا، واللي اليوم باعث المشروع والمرافق نتاعو فينالمون يكملوا بعضهم وان مومون دوني ولي ان ديفي وان تشالنج على المشروع هذاك. وكل ما يكبر المشروع المنتي في نفس الوقت يتفرهد ويحس بالساتيسفاكسيون بيرسونيل، وباعث المشروع في نفس الوقت يولي بلوز امبيسيو ويحب يزيد يكبر وكل شيء. هو سي ان انغاجمون اوسي بار لو مونتور اوسي، خاطر وقت اللي تشوف المونتي نجح وسيت ايفولوي ونجم يتعدى الصعوبات نتاعو، انت ديجا ديغيير معناتها فرحت ويكون سمع لي كونساي زاد مهم برشا. سمع لي كونساي، رجع لك بالنظر في حاجات بور دي ديسيزيون وين اوتر، رجع لك بالنظر، سالك قال لك بربي انا نجم نعمل هكا ولا هكا. دونك احنا نفرحوا برشا كي هو التليفون يقول لنا معناتها ماهر ولا اللي كوتش اللي معنا الكل سون ديزيكسبير دون لور دومين اللي ما عرفناش نعملوا هكا ولا شنو رايك اذا كان حبيت
نبيع البرودوي هذا ولا نديفلوبي سيت اكتيفيتي ولا شنو نعمل والا لقيت مشكله دون سو avec cet établissement ولا avec l'autre donc pour le parcours donc de coaching sachant que نذكروا انه برنامج ثنيتي معناه ياخذ اون شارج على عاتقه حتى المؤسسات في التعامل معها المشاكل مع البنوك يوصل حتى يحكي مع البنكه باش يكون الكريدي نتاعو بونكابل والبلان دافير نتاعو يكون بونكابل وهذه ممكن نجموا يفقدوها برشا باعثي مشاريع وهذه الميزه والخاصيه نتاع البرنامج. دونك الخاصيه انه عندنا دي بارتناريا استراتيجيك avec les entrepreneurs toutes les institutions quoi publiques et privées اللي تنجم تعاون البعث كو سوا فينونسيير كو سوا تكنيك معناتها مش كونش لي زيتابليسمون فينونسي نجم نحكيو على بي على بي على لي سونتر تكنيك على لي سونتر سيبكس على دار المصدر جوستومون نرجع معك بارابور للبروجي نتاعو شنو الحاجات شنو لي زافونتاج اللي لقيتوهم في المشروع واللي انت واحد من الناس شجعته على انه يبعث المشروع نتاعو ويخلق اليونيتي هذه خصوصيات مميزه. دونك بالنسبه للفيصل المشروع نتاعو ديجا انه خدم على الكاليتي نتاعو معناتها لافونتاج مع الجوده على الجوده قال لك انا ماهوش واحد في السوق لي كونكورون ماهوش شويه دونك ديجا توا لو بروغرام قاعدين نخدموا فيه سي ان بروغرام دو كاليفيكاسيون قاعدين في معاملات مع لي نوربي pour la qualification pour le nom de sa marque. Oui. كنا نقرأ في أفكارك. فوالا. دونك أهم حاجة بويسكو ولا المارشي نتاعنا فما دو لا كونكورونس انترناسيونال نحكيو على الدراغون على لي ماروكان على لي الجيريان اللي داخلين في السوق التونسي. Oui. احنا عندنا ميم نو كومبيتونس. علاش نخليو احنا لي كومبيتونس نتاعنا ولا وجه بعيد دونك قلنا احنا مع بالنسبه لفيصل فما وناس تسافر باش تشري الحاجات هذه لي زويل اسونسيال ابري انورم كو سوا بور ان افي ميديكال اكثر منه حتى استيتيك اكثر منه استيتيك ميديكال بيان اتر ديزون دو لا بيرسون دونك بالنسبه للفيصل فما ان بوتونسيال كبير دو ديفلوبمون ديجا السيد هو حتى لا بيرسون اون الميم ابار لو بروجي خاطر السيد هو الشخصيه وشخصيه فيصل هي اللي مربوطه بالمشروع هو اول حاجه عم في حاجه يحبها معناتها هو ديجا وهو ولد الفلاحه ولد الغابه يعرف اكثر منا ومن اي عبد هذه النبته شنو تعمل هذه شنو فوائدها وشنو هي خصائصها وعرف يبلور هذوما الخصائص في ان برودوي دو كاليتي دونك قلنا نبداو افيك دي كونتيتي صغار ما هو وبكل مره نزيدوا نكبروا. قداش اليوم معناها خلينا نقولوا لونيتي هذيا اليوم قداش قاعده البرودكسيون كبيره البرودكسيون نتاعك وين واصله معناها اليوم بوغ ان ديبيوتون نوعا ما راضي عليها مثلا انت؟ والله انا فارس مانيش راضي معنا على البرودكسيون مع الخاطر نخدم نحكي سولون لي مويان بشوي بشوي بعد الاكستنسيون الحمد لله معناها نخدم في كاليتي نتاع برودوي باهيه يعني معناها فما نقولوا دوموند معناها بالنسبه للبرودوي معناها لقيت لي فورنيسور نتاعك اللي تعطيهم البرودوي الكليون اللي ياخذوا لي برودوي فما موجودين معناها وشنو الريتور معناها ساتيسفي معناها راضيين عليه شكروه المنتوج بالعكس اللي ياخذوا من عندي البرودوي يعجبوا معناها سيلون لا كاليتي رابور كاليتي بري معناها لاقي روحك سي كومبيتيتيف في المارشي وكما كان يحكي ماهر على لا كونكورونس سواء في تونس ولا في خارج تونس بالنسبه للمنافسه معناها بالنسبه للمنافسه اللي كونكورون نحكوا توا ما عشنا معناها ولات ما عشنا تلوجع معناها ليسونسيال معناها موجودين معناها لي برودكتور على سواء معناها نقولوا نحن اللي كونكورون برا ولا الداخل في تونس فهمت كيفاش ولاو يشوفوا في الكاليتي معناها يلوجوا على اكثر حاجه تو الكاليتي رجعوا انا حاجتهم كاليتي دو برودوي اسكو كيفاش يتم التعامل مع الكليون تاعك مثلا عندك ان فورمولير فما ناس تخدم معك قداش من شخص اليوم يخدم معك في انا نخدم وحدك مازلت معناها بحكم انت تمشي وتتنقل على عين المكان وتفسر لهم بالنسبه للماتير بريمير معناها ناخذ من عند لي زوفري والبرودكسيون نعمل فيها وحدي توا فهمت كيفاش معناها وحدك تستعمل وتعمل البرودكسيون كامله وكل شيء كل شيء برودكسيون تاع من البريمير ايتاب جوسكا لا فان ديتاب معناها ونعمل الديبلاسمون نتاعي بالنسبه باش نقابل كليون ولا باش نمشي نعمل بروسبكسيون معناها بروسبكسيون بالضبط ومعناها فما برشا صعوبات وفما تعب معناها في الشارج معناها في والباكاجينغ والحاجات هذيا معناها لومبالاج اليوم سي ماهر لانه مهم برشا وهذا يدخل في الميكانيزم بيدو نتاع الفونت ونتاع البرودكسيون بيدها واللي تعطي فالور اجوتي وتعطي ان بلوس للمشروع وكل وين واصله معناها فما ليدي نتاع انه الباكاجينغ نتاعو يكون معناها في المستوى نتاع لو برودوي اللي يحكي عليه اللي هو سي ان برودوي دو كاليتي. انا حكيت على الديفلوبمون ناسيونال وفما لوبجيكتيف لا فيزيون دو ديفلوبمون
ديفلوبمون انترناسيونال. وقت اللي نحكيو على ديفلوبمون انترناسيونال نحكيو على الكاليتي اي لو باكيجينغ دونك لا كومونيكاسيون اون الميم. خاطر كل شيء يتبدل بالباكيجينغ. كله يتبدل جوستومون. دونك غادي كاين فما لو فوتور. دونك من هنا سي لو رول دو مونتي. علاش؟ خاطر لو بروغرام دو مونتورا سير 2 ans مش على عام. دونك البروجي بدا من 2016 وبدينا ناخذوا فيهم او فور اي ميزور. دونك اون ا بريفيليجي تو سكي ديفلوبمون دو مارشي. دونك اهم حاجه سي بور بيرينيزي لو بروجي هو انك تلقى الكليونات اي تو فيديليز لي كليون. ومن بعد فيغ بيزور ولينا عندنا كاليتي ولينا سافا تهنينا عليها ولينا نجموا نحكيو عليها. لا اون فا donner la couche supplémentaire. Donc c'est pour se développer à l'étranger. Peut-être avec l'innovation جديدة du projet le plus. L'innovation, donc augmentation de la capacité de production, développement d'autres produits, l'innovation sur les produits et le packaging, ça va être le vendeur supplémentaire de. على خاطر هذاك يخلي لو برودوي اتراكتيف وممكن يخليه كومبيتيتيف ويخلي فما دو لا دوموند في السوق. ليدونتيفيكاسيون تو لي كا معناها فارس هي اللي تعطي معناها تحكم على البرودوي نتاعك. معناها انا نشكر سي محسن دخيل فاكولتي دي سيونس بيزيرت هو كونسايي زاد معايا يعاون فيه معناها في حكايه ليدونتيفيكاسيون. اسكو لي بروف نتاعك والناس اللي قراوك ممكن الكل فرحانين بالمشروع معناها يحسوا زاد تنجم يولي اللي تعلمته واللي قريته تلقاه في مشروع فيكو سي سبيسياليتي نتاعك والاختصاص نتاعك. بيان سير هما تو حتى لي زيتيديون معناها جاوني قداش من نجموا يجيو يعملوا دي ستاج عندك. جاوا عملوا دي ستاج وعندي تو معناها اتفاقي مع المعهد نتاعك مع الفاكولتي دي سيونس باش تاخذوا اون شارج. اخر مره جاوني معناها كاستاج معناها دي زيتيديون ينجموا يوصلوا يعملوا معناها الاكستراكسيون تاع بلانت مثلا يختاروا بلانت يعملوا اكستراكسيون وبعد يخدموا عليها ويخدموا عليها. شنو اللي عندك في اللابوراتوار نتاعك قاعد تختبر فيه كمنتوج ومازلت ما خرجتوش وتحب تخرجوا للسوق هكا باش تعمل به ضربه قويه رجه قويه؟ حاليا والله ما بديتش حاجه معناها بدايه قويه. معناها انا بديت نخدم بشويه اخترت بشويه ثماشي نبته تخمم فيها في الغابه. ثماشي نبته بالذات تخمم فيها في الغابه تحب تستغلها. فما بلانت اسمها لافوند معناها لافوند سوفاج موجوده. لافوند سوفاج موجوده برشا على الغادي. موجوده غاديكا في سجنان برشا وعندها افي كبير معناها سواء ميديسينال ولا بالنسبه لي حتى بيانات اروماتيك زاد. جوستومون ممكن باش نختم معاك فيصل الناس اللي قاعدين يسمعوا فيك لي جون انتربرونور شنو نصيحتك ليهم باش تنصحهم لو جون انتربرونور اللي كيفك اللي ممكن ولد المنطقه نتاعك ومازال حاير وما يعرفش شنو يعمل ولا قاعد يستنى في الوظيفه العموميه؟ ننصحهم معناها ننصحهم باش ياخذوا الطريق كيف ما خديت انا معناها ما يستنوا حد يعني لازم يشدوا طريقهم ويختاروا اي معناها حاجه مغروم بها معناها فكره تاع بروجي ولا حاجه وينخلق معناها وان شاء الله ربي يسهل الناس الكل. واضح. احنا لهنا وجودنا في سجنان نحبوا مثلا نحققوا التنميه ونطوروا البلاد معناها الخطر ونجيبوا مشاريع جديده للبلاد تخلق مواطن شغل. توتافي. يعطيك الصحه يعطيك الصحه فيصل النفزي وان شاء الله بالتوفيق المشروع. مشكور ماهر بالحاج مفتاح وسي على لابور نتاعك لانه مهم برشا المسانده. كانت هذه فقره ثنيتي باي كونيكت كيو اف اف اللي كنا اليوم في سجنان. ثنيتي باي كونيكت اند كيو اف اف. فوالا دونك كلام في البزنس للجمعه هذه وفاء كيما العاده نتقابلوا ان شاء الله يا ربي الجمعه الجايه كي العاده. والله واحد ما عادش يعرف. دونك نتقابلوا ان شاء الله الجمعه الجايه كي العاده من ماضي 3 ل 5 نتاع العشيه. الناس اللي قاعدين يسمعوا فينا بربي مراه في شر نيكول حاجتها بالدم بي بلس اورجون. الناس اللي قاعدين يسمعوا فينا ان شاء الله تتفاعلوا معنا على 71 16 70 70 والا على 52 153 565. دونك هذا هو نمرو تليفون. ميرسي بوكو يعطيك صحة دليفة ناصي. بعد شوية الأخبار الوطنية والعالمية مع ياسين فغالي وتجيكم اللمة وما فما مع عفاف والليكيب الكل. تشاو بون ويكاند.